wow wow wow. في مدام هلا على ال TV عم تقول يلا مين كان هيدا الشاب دخلكم؟ شو هي ريحة الحب؟ جيبها إذا فيك تجيبها. هاي يارا، كيفك؟ ليك فيك تحمل كاميرا وتصور وعم بتصير، هيدا marketing كمان، ما فيك تقول لا. صح، ما بجيبها إذا فيك تجيب. على القد. لا sorry، بس كثير حبيت انه قريتيه، بس message ما قريتيه، بس ما بيأثر. طار الوقت مع جون أشقر، الأحد 9:30 المساء على LBCI.